حبيبه اهلا بيكي معانا في صرمة السعوديه. ازيك عامل ايه؟ معاكي النهارده في العرض الخاص لفيلم المخفي. عارفين ان دي اول تجربه سينمائيه ليكي، كلمينا عن الفيلم ومين اللي رشحك ليه. انا شخصيتي بصراحه هايدي دي حد لذيذ قوي وكيوت ومش عاجبها اي حاجه في اي حاجه. طبعا انت هتشوف ده كله جوه طبعا في الفيلم، مش عايزه احرقه عشان أنا كلمه واحده وهحرق كل حاجه. فيلم خفيف وفيه افيهات حلوه قوي وكوميدي. هتتبسطوا ان شاء الله يعني. مين اللي رشحك بقى انك تشاركي في الفيلم؟ هي شركه الانتاج بصراحه هي اللي اختارتني، وعملت اوديشن طبيعي عادي واختاروني منه. عايزين برضه نعرف كواليس العمل كانت عامله ازاي، واكتر المشاهد اللي جمعتك كان مع مين؟ كان مع احمد سلطان، دمه خفيف جدا جدا جدا، ومع ريشا كوستا طبعا ده شخص بجد عسل قوي، دمه خفيف قوي قوي قوي. كان في كوميدية قوي في الموضوع. طبعا المخرج العظيم جدا محمد شورى طبعا، بجد حد وقف جنبي وساعدني، وان انا برضه اول تجربة ليا في السينما دي حاجة برضه صعبة برضه، فهو بصراحة ساعدني كويس قوي. يعني في الكواليس بقى كنتوا بتمثلوا ولا بتغنوا اكتر بقى؟ بص يعني انا ما بعرفش اغني طبعا، بس هما بقى كانوا بيغنوا بصراحة، بيقعدوا يقلشوا كتير قوي، وبصراحة هم لذاذ قوي بصراحة. شايفه يعني لو قلنا بعيدا عن فيلم المخفي يمكن ان شاء الله يكون بوابه دخولك لعالم التمثيل، يعني نفسك تشتغلي مع مين من النجوم او النجمات؟ هو بص، انا عملت مسلسلات قبل كده، كنت في كامل العدد الجزء الاول، وعملت عيشه فرحه، وعملت كذا حاجه كمسلسلات. كتجربه في فيلم دي اول مره، فان شاء الله يعني نمثل مع محمد رمضان، تامر حسني، الناس دي بقى. عايزين برضه نتكلم عن كامل العدد، هل شخصيتك انتهت في الجزء الاول او هم بيحضروا الجزء الثالث حاليا؟ هل الشخصيه بتاعتك مكمله ولا مش لا، اكيد؟ انا شخصيتي انتهت في الجزء الاول، لان انا شخصيتي ان هما كانت بتخرب ما بين شريف سلامه ودينا الشربيني، يعني انا حاجه بتخرب ما بينهم ان هما يتطلقوا في الاخر بسببي، فخلاص انا قصتي انتهت في الجزء الاولاني. عايزين برضه نعرف علاقتك بالسوشيال ميديا عامله ازاي، وهل السوشيال ميديا ساعدتك كتير ان انت تبقي موجوده في الفيلم؟ بصراحة السوشيال ميديا، الانستجرام طبعا ساعدني كتير قوي، والتيك توك والحاجات دي، بس انا مش تيك توكر ولا الحاجات دي. انا اللي ساعدني اكتر ان انا بعمل اعلانات، انا كنت موديل اعلانات اكتر، عملت براندات كتيرة قوي كال جي وشارب وحاجات، مسميات كتيرة قوي كاعلانات. وبعد كده انا كنت عايزه اخش اعلانات عشان اوصل اعرف امثل، وشي يتعرف. دخلت في الطريق الصعب اكتر، يعني جبتها من تحت قوي، فلغايه اهو بنبدا سلمه سلمه كده ان شاء الله. مثلك الاعلى في التمثيل؟ يعني لا، ناس كتيرة قوي يعني بصراحة، يعني مثلا مين؟ أنا ممكن تستغربوا حاجة زي كده، بس أنا مثلا بحب. ألف ألف مبروك يا قلبي والله. عاملة دور رائع، منورانا طبعا. ده هو زي العسل. يعني مثلا بحب نور الغندور قوي. نور الغندور هي لسه طالعة جديد وكده ولسه شابة، بس هي جميلة جدا وبتعرف تمثل حلو، فأنا نفسي أطلع بنفس الكاركتر بتاعها، بنفس الحاجات دي كده يعني. كلمه اخيره لكل الناس اللي يعني عايزين كلمه اخيره لكل الناس اللي عايزاها تتفرج على المخفي وتتفرج على شخصيتك في المخفي، تحب تقول لهم ايه؟ لا، اتفرجوا على المخفي علشان تعرفوا مين بقى اصلا المخفي، عشان فيلم تحفة.